اليوم رايحين نستقبلوا un jeune واسمو فشيت وليد اللي diplômé في les bases des assurances، ورايحين نطرحوا عليه بعض الاسئلة ورايحين نغرقوه في واحد المشاكل تاع تزوير، ونشوفوا يا هل ترى يقبل ولا ما يقبلش. تبعوني تشوفوا. السلام عليكم. Bonjour monsieur. Bonjour. Bon. لاباس؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. جيت من بعيد؟ آه، بينكم. آه، راك هنا. قريت واش ما قريتش؟ Bon، je حبست deuxième année lycée. Deuxième année secondaire. نعم. هكذا، voilà. ودرت stage في assurance، كملت stage ديالي عام ونص. عام ونص، عام ونص، هذا c'est pas un stage، c'est une formation. Formation. Voilà، formation، très bien. انا نحتاج واحد فهم شوية في les finances، و parce que عندي des postes très importants. شوية عندي des problèmes شويه، parce que انا من l'espèce باش نخرج les Monsieur مشيت. ايوا معنا. كيفاش؟ واش نقول؟ ايوا، كل دقيقة يجيو les impôts. ايه. شدهم بالهضره حتى ندوك نشوف مع هذا. بصح monsieur، ça se fait pas، كل يوم كل ما يجوا تهرب عليهم. شدهم بالهضره، او عطيني واحد ربع ساعة نكمل مع السيد، بالك السيد نديرو يهضر معاه normal. ربع ساعة بس ما نحكمهم شوية. Y a pas problème، شدهم بالهضره. صح. انا نحتاج باش نحتاج دراهم espèces، par exemple الا حاجة تسوى par exemple مليون، انا نزيد لك عليها 10 تولي 11 مليون. نخلصوا هذيك المليون والعشرة نخرجوهم espèces ونعطي لك، يعني انت تدي، انت تخلص من هذيك، تدي في كل affaire تدي تقريبا la moitié، تقدر تدي حتى ل 5 ملايين، d'accord؟ وانا محتاج الدراهم، l'espèce يخرجوا، وانت ان شاء الله في عام رايح نلقاوك الدور بسيارة فخمه، بفيلا، ما تقلقش روحك. L'essentiel انت تسنيلي لي وما تقلقش روحك، ما تخافش، كاين شي حاجة نعاونك، راني هنا. حتى دوك même زعما les affaires زعما الكبار، كلشي حشمو signature ماشي مليحة على حاجه، كي كثروا 3 mois تاع حبس، كي كثروا زعما. ما تاع حبس. كي هذا كي كثروا 3 mois، انت تخرج 3 mois وتلقى عندك 12 مليار. انا نقول لهم ديوني 3 سنين وتلقى عندك 12 مليار تستنى فيك. ها نديرو لك compte. ياسمين، عندك la carte، la carte؟ Carte d'identité. هذا ايه، عطي لها la carte. ديري له un contrat، ديروا له recrutement direct، عطي له ال poste هذاك تاع اسمو تاع ال comptable principal. اه، ديروا ما دارش. اه oui، عطي لها compte. وشي هذيك la carte الزرقاء هذه؟ Permis. اه، permis زرق. مليح، d'accord. صح، OK. دوك انت تطلع عند هادو les impôts. La question كلي راك بديت تخدم، ça y est. انا. La question اللي بوزيوها لك répondi. زعما كي وشنو؟ واش رايحين يسقسيوك؟ رايحين يسقسيوك زعما على جال يعطيو يقول لك la somme، par exemple telle somme، ها هي la somme اللي عندكم، est-ce que راك responsable يعني هاد la somme اللي خرجت؟ ويعطي لك ورقة ثانية يقول له oui، je suis responsable، parce que راك ça y est راك responsable. يعطي لك يقول لك par exemple كاين عندك 200 مليار خرجت، est-ce que راك responsable عليها؟ تقول له oui، ومن بعد تسني من تحت. عباك فيها شوية. خفت؟ لاني قلت لك ما تخافش يا ودي، ما تحشوش. ماهوش. ماشي، والحبس بالاكثر 3 mois، يعني الا دخلت تدخل un mois. قداش نقول لك 3 mois؟ ها حنا رايحين نديروا لك recrutement ماشي contrat. شوف، bon. بال poste تاعك و poste راك directeur direct. صح، باش نفهمك حاجه، شافك نفهمك حاجه. Bon، انا خدمت les sociétés. انا كاينه حاجة رباني عليها الشيخ، كل حرام ما ناكلوش. هذا حرام. هذه ما هي في ايه، ما هي في حديث. هذه les impôts اللي هما معليش. اللي illégal. اسمعني نسقسيك حاجه. دوك انت خرجت par chèque نقولوا شحال خرجت؟ نقولوا واحد 50 مليون هكذا. وانا واش نديكلاري لك؟ Déclarer plus. Déclarer plus. Bien sûr. شنو انت هذه؟ هذه حرام ثاني. حرام كي يعني تكون. واش دخلنا في الحرام يا راجل؟ سي وليد. انا دخلت، شوف، دخلت ارتحت لك وعجبتني، direct عطيت لك un poste recruté. Tu prends la responsabilité هكذا. صح، انا على عطيتها لك. c'est pas على ال trafic. c'est pas انا شغل لعباك ترميني على راسي، ما على باليش انا يا شنو نرميك على راسك؟ شوف، باش نشوف نفهمك انا. عباك دخلت على الفوقه. خلاص، اطلع معاه، هاي اطلع معاه دوك. ما نطلعش معاه، ما نطلعش معاه. في وجدت لك ال contrat يا راجل. لا لا، je prends pas la responsabilité. تخدمش ولا كيفاش؟ ما نخدمش، الحرام ما نخدموش. علاش سيري لي برك على هذيك؟ non، ما نسيريش. علاه؟ non، parce que ربي الحرام ما نخدموش وبابا. هايا، شكون هو وليد فشيت؟ bon، وليد فشيت c'est نسكن في بيلكور. Bon، خدمت في des sociétés. Bon. جوزت des entretiens بزاف. Bon. En plus de ça، شغل jamais جوزت entretien كيما هذا. مليح، عجبك؟ عجبني بزاف. الله يسلمك، وحنا نقول لكم مع grâce à emploipartenaire.com، monsieur وليد فشيت قدر يتحصل ويستفاد على متابعه خاصة للبحث عن العمل. انتم ثاني تبعوا les candidats piégés تاعنا وروحوا لل site تاع emploipartenaire.com، وانتم تاع الشركات recrutez هاد les jeunes اللي عندهم des compétences وعندهم الله يبارك sourire. شوف، الله يبارك، زيد شويه، زيد شوية باش. لما تتحدث عن أهدافك وتخبر صاحب العمل بأنك تخطط لمستقبل في المؤسسة، راح يتأكد من طموحك الحقيقي للعمل على المدى الطويل.